انا par exemple نحب نوض الصباح يبيعوا قدامي كارانطيطه هنا، نروح نشري كارانطيطه. شحال من خطره في petit déjeuner نحط كارانطيطه مع كسره هذيك bien طايبه سخونة مع الصباح. جيت يا نافع قول لي. مرحبا بكم، راكم معنا في قصره مع الشيف. هكا اليوم راني ندرس في القضية تاع petit déjeuner، الفطور تاع الصباح. sûrement كسروا لكم راسكم به، مهم بزاف بزاف هكذا ولا لا؟ لا الفطور مهم بالبزاف تاع الصباح، ال petit déj كما يقولوا الوجبة ولا الماكلة la plus importante تاع la journée تاعكم، اللي تبداو بها la journée، اللي تعمروا بها ال plein الغاز تاعكم. وهنا هنايا رانا في M7 Hôtel، donc en tant qu'exécutif chef ماشي برك les restaurants، très important petit déj تاع الناس اللي يجوا باتوا عندنا في ال M7 Hôtel. ومهم بزاف ال petit déj تاعكم، l'occasion باش نهضروا معاكم على ال petit déj، parce que ال petit déj في الجزائر vraiment jamais يدخل لي في راسي. هكا كبرت به، كبرت كيما نتوما، قهوة حليب ولا لاتاي. باش انا مع الصباح عفسه en général عجين هكذايا. واش عندنا؟ عندنا بغرير، كسره، ça dépend la région. عندنا بالك par exemple brioche، بالك كي تكون l'occasion شريك في قسنطينه ولا لامونه في وهران. عندنا كي يكونوا les occasions طمينه، فطور تاع الصباح تاع العيد important بزاف، mais دائما الحلاوي السكر مع قهوة حليب. même لاتاي النعناع شغل حاجة جديدة اللي دخلت عندنا، ولا le thé جاي من la Chine النعناع. كاين حكاية معروفة على ال thé à la menthe تاع capitaine d'industrie anglais اللي حصل في المغرب بالسلعه ديالو pendant la guerre، و il fallait que يجوز لاتاي تاعو اللي حكموه les Marocains وخلطوه مع النعناع تاعهم ولا les Maghrébins en général هكذايا ولا معروف. القهوة جديدة، القهوة جات من Amérique latine، قهوة لحقت l'Europe ومن بعد جاتنا حنايا premièrement مع les Turcs، la قهوة turque، ومن بعد ثاني مع la tradition française اللي قعدت لنا بزاف تاع القهوة حليب. هذه معروف عليها القهوة حليب، كي تخلط القهوة مع الحليب surtout عند l'adulte ما تديجيراش. قهوة وحدها تقدر تديجيريها يولي عندك شوية l'énergie، c'est un énergétique. الحليب وحده بالك تدي منه شوية ما بيش انا واحد كي يكون صغير شوية من اللاكتوز من السكر تاعها، شوية من الدسم اللي فيها، صاو ديال les graisses اللي فيها، الزبدة اللي فيها والحوايج هذوما تقدر دير منها حوايج، mais كي يكونوا مخلطين مع بعضهم indigérable في الكرش. voilà، وحنا عندنا هذا الشيء قهوة لاتاي مع الصباح ما ناكلوش vraiment، ونضربوا العجاجن كما قلت لكم، المشوشه تاع حفولت بلاد قبايل، ولا المحاجب، ولا plutôt المحاجب non même pas المحاجب ناكلوهم plus tard، mais المسمن non. احدور ثاني عند les Kabyles. واش عندنا ثاني؟ نوطيتهم كاع كي كنت ندرس في القضية، بزاف حوايج نشربوهم الصباح مع القهوة، les façons حوايج نجيبهم عند الفطايري، زلابجي، سفنجي، تسمى اللي يدير سفنج التونسي كما تعيطوا برا، حوايج هكايا مع الصباح. même des fois الناس الصباح تضرب قلب اللوز مع السفنج، زوج سفنجات هكذا يعيطوا لها spécial مع لاتاي. وثاني surtout confiture، الزبدة اللي كيف culture جديدة، الزبدة مع المعجون مخلطين يعطوا لها مخ الشيخ، de façon اي حاجة مخلطه يعطوا لها مخ الشيخ، même الطوماطيش مع une omelette هكذا يعطوا لها مخ الشيخ هكا. donc هذا واش عندنا في petit déj تاعنا. وكي نجو نشوفوا واحد كيسافر كيما انا سافرت un peu partout، لقيت بلي الناس تاكل vraiment غير هنا برك، في لبنان par exemple في جوايه المشرق، ينوضوا مع الصباح، في مصر ثاني شفتوها في les films مصر يضربوا فول مدمس، ماكله طايبه، فول مدمس bien sauté طايب هكذايا من العشية، يقعد تما للصباح، يضربوا فول مدمس، يضربوا même des herbes des زعتر، يضربوا واسمو مع يديروا شوية مناقيش هذاك خبز هذاك مع الزعتر، زيت زيتون، يديروا معاه حوايج. Des crudités، ça veut dire خيار، طوماطيش، مع الصباح جبنه، يضربوا اللبنه، même des fromages واحد اخرين، mais بزاف اللبنه، جبنه فريشكا، هذيك fromage frais. في لبنان الناس تاكل vraiment الصباح، تلحق تروح تضرب petit déjeuner صباح، طابله فيها ما يكفيها، هكذا خص فيها غير الحمص وبابا غنوش وهذوك كبه وهاد الحوايج هذوما اللي ينتكلوا plus في déjeuner، سما على الماكلة ولا على العشاء هكا. Donc تروح الجوايه تاني les pays asiatiques، الهند كذا، تلقى الناس تاكل bien. تروح les pays européens، par exemple الانجليز معروفين بال English breakfast. English breakfast مع الصباح عندهم هذيك اللوبيا الحمراء، شغل flageolet كما يعيطوا لهم les Français، ويديروا معاها طوماطيش مقلية rapidement هكايا محطوطه، يحطوا معاها تاني hash brown. Hash brown c'est بطاطا râpée، ومن بعد يديروها شغل حبه هكا ويقليوها تولي تقرمش. يديروا تاني les saucisses، المرقاز تاعهم مع الصباح. ياكلوا les Anglais vraiment طبسي bien مع الصباح هكذا. وعلاش؟ Parce que في اسمو الفطور كاين الحكمة تاعو، break fast، يعني break معناتها تكسر، fast معناتها الصيام، ça veut dire تكسر الصيام. حنا نكسروا الصيام في رمضان مع العشية برك، mais au fait الحكمة c'est تكسر الصيام كل صباح. La preuve علاش؟ Par exemple في رمضان كي تصوم، تصوم من اللي تغرب الشمس حتى، plutôt من اللي تطلع الشمس حتى وين تغرب الشمس. En général من اللي تطلع الشمس جويها باش انا 5، 6، ça dépend la période de l'année، حتى تغرب الشمس يجوزوا 12 ساعه، 13 ساعه. Eh ben كي ترقد كيف كيف، des fois تكمل العشاء تاعك 8، 9، ومن بعد تشوف فيلم، ومن بعد ما بيش بالك ما تاكلش. Des fois الناس ترقد بكري ومن بعد تنوض الصباح، راك ضربت 8 سوايع، 10 سوايع ما كليتش، des fois 12 ساعه. بزاف ناس يضربوا نفس الوقت تاع الصيام ولا des fois اكثر وهما صايمين، هذا يسموه breakfast. La même chose en espagnol، desayuno. Desayuno، c'est en espagnol، c'est صيام، ayunar. Desayuno، c'est desayunar، c'est-à-dire c'est comme défaire quelque chose، c'est-à-dire contraire تاع ayunar، تنحي، تحبس l'ayuno. Desayunar، c'est تحبس الصيام en espagnol. Donc c'est la même que chez la culture anglo-saxonne هكذا. Donc تحبس الاخر، كيفاش تحبسوا؟ تحبسوا بقهوه على الفراغ كيما نديروا حنا la plupart du temps، ولا مع كاش عجاجن هكايا. على بها je pense انايا par expérience بلي عندنا مشاكل كبار في l'estomac في الجزائر، parce que vraiment نبداو la journée الكرش فارغة ولا ناغريسيوها ب un excitant كيما القهوه. على بها بنيرفيين، مقلقين. C'est vrai، c'est un truc sociétal، c'est un truc عندنا de groupe، اللي القلق، اللي la nervosité، les حوايج هذوما اللي بالك عندهم d'après les scientifiques une très grande relation مع le fait que l'estomac فيها autant de terminaisons nerveuses بالك que le cerveau، c'est le deuxième cerveau، ولازم vraiment نبداو نتهلاو فيه. Donc انايا ال message تاعي c'est vraiment واحد il fait attention vraiment لهاد desayuno، breakfast، الفطور تاع الصباح هكايا، le petit déjeuner. Les Français يعيطوا له petit déjeuner. Déjeuner معناتها الفطور تاع 12 ولا تاع نص نهار، و petit déjeuner c'est هذاك تاع الصباح. Ça veut dire ils considèrent هذاك الوقت تاع الماكلة comme ماكله صغيره. D'ailleurs les pays hispanophones، surtout في l'Amérique latine، عندهم le desayunar، ça veut dire نحبس الصيام الصباح كي تنوض، الفطور تاعك تاع الصباح. وعندهم almuerzo. Almuerzo c'est ماكله اللي على 10 هكذاك، 11، في وسط الصبحيه، كي يكونوا يخدموا même في les champs. يديروها بزاف الناس اللي يخدموا في les champs، في الزرع عندهم تما. C'est des pays quand même بزاف تاع زرع، تاع des paysans، تاع campesinos comme كيما يقولوا تما. يديروا l'almuerzo. Almuerzo جاي من العربية الف لام، هذيك ال muerzo. Muerzo، c'est morçar، ça vient du latin à petit bout. D'ailleurs، c'est ce qui a donné morceau en français. Donc، morceau صغار، ça veut dire تاكل morceau، تضرب morceau، تضرب morceau صغار، يعيطوا له almuerzo وياكلوا encore. Ça veut dire. مع الصباح، attention، ما هضرناش عليهم les latinos، مع الصباح يضربوا. انا كيما على بالكم نروح بزاف في المكسيك، من pays latins، les pays latino-américains، c'est-à-dire le sud de l'Amérique، بلا ما نهضروا على les États-Unis ثاني اللي ياكلوا فيها بزاف الصباح. Les États-Unis الصباح يروحوا يضربوا اللحم، يروحوا يضربوا barbacoa، ال barbecue، كيما نديروا حنا في المونسترو تاعنا، اللحم تاعهم اللي طايب ب la fumée، يطيب الليل كامل، والصباح يديروا la chaîne، يضربوا بلاطو فيه غير اللحم. انا بها كاع، الله يبارك، صحاح. Bon، je conseille pas هذا الشيء هذا بزاف اللحم الصباح، mais نعاودوا نولوا. انا على بالي رحت لكم في toutes les directions، mais normalement كنت تبعوا فيا. Petit déjeuner تاع الصباح، desayuno تاع les Sud-Américains، c'est اللوبيا. نقول ايا نروحوا نشدوا المكسيك، اللوبيا، les tortillas تاع ال maïs هذوك مبلاطين هكذا اللي يضربوا بهم شغل الخبيزات تاعهم، شغل فطاير، شغل العيش تاع les pays arabes و les pays turcs، ال pita bread وكذا، يضربوا به التورتيه تاعهم هذيك، يضربوا به اللوبيا، يضربوا به، يطيبوا مع الصباح chorizo، saucisson تاعهم، شغل المرقاز تاعهم ينحوه من الاخر ديالو ويصوطيوه، شغل اللحم viande hachée. يديروا بزاف اومليت، يديروا les omelettes، هما يديروا بزاف chili، la sauce تاع تشيلي مع الصباح كذا. Donc ياكلوا بزاف حوايج صباح وينوضوا يدردقوا. En plus على 10 يزيدوا يحبسوا يضربوا deuxième desayuno، donc deuxième petit déj هكذا كيما تقول، واسمه almuerzo، وين يضربوا فيه des petits morceaux، en général des petites tortillas بيناتهم فرماج هكذا تاعهم naturel اللي يخدموه، كيما les quesadillas ولا des burritos صغار هكذا يضربوهم هكا، ولا des petits tacos هكذا بشوية لحم هكذا، يضربوا حاجة un peu plus consistante encore باش يلحقوا الفطور هكذا. C'est vraiment une philosophie mondiale تاع واحد ياكل bien الصباح، و c'est prouvé بلي تاكل bien الصباح واش معناتها؟ شغل كرشك تكون فارغة وتعطي لها كاع واش تسحق لل corps باش démarrer la journée، باش تخدم très bien. انا ما نفهمش تاع قهوة كحلة bien على البكري. على بالي باللي بزاف يقولوا لي خلينا شاف، ما انا بلا قهوة ما نفطنش، ما نوضش، mais انا يا حياتي كامل نفطن بلا قهوه، حياتي كامل. لا رقدت ورقدت السوايع اللي يلزمني نرقدهم، نوض صباح واجد باش نعطاكي. Je suis pas obligé نضرب قهوه. مانيش نقول ممنوع على القهوة ولا ما تضربوش قهوه. على بالي les Algériens ما تنحيلهمش القهوة تاع الصباح هكا ولا لا لا، mais حنايا هذيك هي، قهوة قارو على الفراغ ونجو رايحين. انا j'essaie de conseiller les gens، مع الاخر تخلص علينا كاع يتيك بالكولون، ب les gaz، بالحريق، ب l'acidité، بالاخر، ونقتلوا كاع ال système تاعنا. والمشكل يولي la vérité، après كاع قراو les études، شوفوا على gastro، على المشاكل gastriques واش يكريو plus que les gênes physiques هادو ماني نهضر عليهم، يكريو باللي الواحد يولي nerveux، واحد يولي مقلق، واحد يولي instable، واحد يولي السعادة تروح له، واحد vraiment السعادة تروح له من المشاكل هادو. وانا نقول باللي دخلنا حوايج جاونا من عند الترك، دخلنا حوايج جاونا من عند les Français، وعلاش ماشي دوكا ندخلوا حوايج جدد، ندخلوا عادات ملاح في الماكلة تاعنا ونبداو ناكلوا حوايج. D'ailleurs je suis sûr que في les régions تاع الجزائر ما كانوش يضربوا غير قهوه، ما كانوش يضربوا الزبدة والمعجون كذا، كانوا حوايج واحد اخرين اللي بالك ديسباراو ولا بالك مازالهم لدوكا. Donc كتبوا لنا، قولوا لنا انتم في la région تاعكم في الجزائر، parce que حنايا المشكل تاعنا مقطوعين بين les régions. حنا رانا في Alger ولا في كاش région واحدة اخرى، واحد ما على بالوش في région واحدة اخرى في الجزائر واش يديروا. بالك عندكم بدا تقولوا احنا ناكلوا شاف رباح، احنا عندنا ناكلوا الصباح نضربوا البيض مع الصباح، نضربوا الروز مع الصباح، نضربوا ما بيش شنو مع الصباح. على بالي par exemple باللي sûrement اللي كليتها في قسنطينه، هذيك اللوبيا، ماشي اللوبيا، الحميصه double زيت، بنينه بنينه هايله، تعطيك واحد la force مع الصباح. En plus كيما اللوبيا عند les Mexicains كذا، الحميصه double زيت c'est un léguminacée، donc légume sec اللي كي تخلطوا بالك مع شوية روز، مع الزيت، مع حوايج هكذا، تولي بروتين، حاجة قويه، موتور يعني، يولي عندك البنزين، يولي عندك الكيروزان باش تضرب نهار كامل. لوبيا double زيت هذيك تاع petit déjeuner. انا par exemple نحب نوض الصباح، يبيعوا قدامي كارانطيطه هنا، نروح نشري كارانطيطه. شحال من خطره petit déjeuner نحط كارانطيطه مع كسره هذيك bien طايبه سخونة مع الصباح من عند دوكا ولاو بزاف يبيعوا الكسرة برا، surtout كسره هذيك تاع شعير ولا تاع blé complet، ونضربها مع الكارانطيطه مع الصباح، نولي نطير، نولي فليشه. البغرير اللي ناكلوه بزاف مع الصباح، ماشي obligé نضربوه بالسكر دائما، غير السكر السكر، نقدروا نضربوه. مع حوايج salées، نقدروا نضربوه مع اومليت، نقدروا نضربوه مع ال double زيت، نقدروا نضربوه مع لوبيا طايبه. ماشي obligé، كي نقول لوبيا ماشي لوبيا en sauce. Les Mexicains كي يضربوا اللوبيا يطيبوها حتى تنشف، تولي شغل vraiment من داك يكرازيوها، تولي شغل petite purée، شغل الحمص هذاك mais تاع اللوبيا، وياكلوها مع الصباح. حاجة بنينه بزاف، فيها غير شوية بصل، شوية توم، وشوية زيت، وشوية ملح. حاجة شابه بزاف. recette كش نديرها لكم تاع frijoles refritos، frijoles refritos يكتبها لكم نافع. ديروا recherche English breakfast، شوفوا les autres peuples واش ياكلوا في ال petit déjeuner. mais انا نقول لكم لازم نوليو نكسروا الصيام مع الصباح وناكلوا حاجة بنينه، حاجة healthy، حاجة اللي ترجعنا ماشينات باش نوضوا نخدموا، parce que كاين خدمة باش نرفدوا بلادنا على ظهرنا. هيا اتهلاو، راكو في قصره مع الشاف، ماناش حابسين، راهم يجوكم بزاف قصرات هاد الايامات. اتهلاو و à bientôt. كيف كيف راكو تعرفوا، كي العادة عبزوا في اليوتيوب تاعنا باش تونكوراجيو الخدمه، باش نكملوا نخدموا حنا و l'équipe كاع تاع الام سويت هوتيل وتاع الميم restaurant هكذايا، باش نكملوا نجيبوا لكم les vidéos، les informations، les recettes، partager le savoir، partager la gastronomie تاعنا و partager les voyages تاعنا معاكم في يوتيوب mais aussi في انستغرام، في تيك توك وفي الفيسبوك. رانا معاكم للممات، اتهلاو.